حتى حارسه زهيوي. الحين احنا طالعين من لافنيوز، المفروض اكل حلو، المفروض اكل يعني انا ماكله وخالصه وشبعانه، بس لما تطلعون تجوعون. انا ما ادري هل انتم فيكم هالطبع ولا لا، بس الساعة 10:30 يا جماعة بالليل، وانا قاعد اقول حق امي يما خلينا نروح اللي ورا بيتنا الفرع وناخذ نخي وجله. سمعتني وهي داخل. يا هلا وسهلا ومرحبا. اي ما يعني انا تونا طالعين من لافنيوز. اي والله ماكله ستيك لحم ستيك دياي. بس لا تفضحينا خلاص. خذيناه خذيناه عشاء خذيناه. احلى من ان شاء الله ما انتم نندم. مصدقين هال cute تسوق تاهو؟ يا جماعة الكوريين لما يصورون زين اكل اعطيكم بلاكة. بلاكة. لا لا مو زين التنمر على الناس. مستكا مبوتي. لا لما يسوون هذه انه بسم الله، بس هم ما عندهم بسم الله، عندهم لا. ولدين بعض لحظة انزين شلون ياكلون؟ والله هو حار ياكل. لو ما كان اخطبوط احسن. نخي والله نخي بريئة. اخاف يصدقون بعدين يقولون هذا قاعد تاكل اخطبوط. كنت لازم اذي امي حتى حارسه زهيوي. انت صدق تكلمت صيني. لا قاعد اقول دزيهم لي. قاعد اسوي تليفونها قاعد اقول دزيهم لي. لا. عشان كذا انا خفت. شوني؟ صماء ولك ها. الله يرحمك تعال ما راح اخر عن الكاميرا ياي. اما كمالك. اخر عن الكاميرا ولك جيب انا افتحها. باي. لا الفلتر لا يرحمني ما تكفي. الحين هذا فلتري، مشكلة نفتح. فلتري انه قاعد يوخر عن راح نصير ناعمين. الحين نفتح شوفوا كريم اساس ولا مبيض. لا انا عشان عندي اضافة. okay خلاص درينا، بس هذا وايد مهم حق بطن. انتفاخات البطن. انت ما جريش اخر الليل الساعة الساعة هريس. لا. والله ما راح ننام. اخي بعدين جريش. عوار بطن. واي حسافه مو حاط بصل، صدق انا نحيس عاد كله اقول احط لي بصل ميبس. انت على الهواء المباشر. Okay يعني دلابه اقول له حط لي نعناع حق اخر الليل لا من يمي. غصبك. سكرت ببطنك سكري. يا خشمي ليش خرب؟ زين بيبسي شيء واحد يبلع. لا لو مسوينا فيديو يوتيوب مو احسن؟ شوفوا شلون ناكل. ها. دوري. جد والله اللي يصورون شنو جوهم شنو؟ اشوف سترنا على الوضع.